هذه المباراة كذب، اعطيني حظ برشلونة وارميني في البحر، والله مو طبيعي. كوندي اللي جماهير برشلونة تسبوا في 5 دقائق يسجل من عرضيتين، يا اخي والله مو طبيعي، والله ما عليه حتى مو 5 دقائق 3 دقائق يا اخوان زي ما انتم شايفين. فجأة كوندي تحول الى راموس وهدفين على طول. فيليك عارف انه دفاعه ضعيف فقام حول دفاعه الى مهاجمين وهم كوندي سجل هدفين. لكن حتى مع الفوز هذا لسه برشلونة راح يلعب الملحق وما راح يقدر يتأهل مباشرة الى دور ال16. يا زلمه هذول ابو مخسرات بدي احفل عليهم. هربوا من مرحله الخطر بدوري ابطال اوروبا وفازوا على فرانكفورت. يا اخي اقسم بالله قهر كيف يعملوها. انا ضد عندهم كودي كيف سجل هدفين. كودي تعبان يسجل هدفين يا اخي اقسم بالله كرهان حياتي كلها. كيف رجعوا؟ حلوا عني اقسم بالله كرة القدم كلها حلوا على ابوي. أكاد وزن. ما حدا فيكم يستفز برشلونة من يوم رايح يا جماعة. ما حدا فيكم يحاول يستفز برشلونة نهائيا. ريمونتادا بدقيقتين يا رجل. كوندي ريمونتادا على فرانكفورت بدوري أبطال أوروبا. غاب رافينيا ولامين يامال فحضر كوندي بريمونتادا بدقيقتين بدوري الأبطال. يخرب بيت الجنون. كانوا بالمركز 19 يا رجل. اجا كوندي من الخلف هدفين بدقيقتين على فرانكفورت بدوري ابطال اوروبا. ما حدا يستفز فيكم. برشلونة حاليا بالمركز 13 ريمونتادا على فرانكفورت بدوري الابطال. انا اقول لكم برشلونة اليوم ليش مظهر بالصورة اللي يريدوه جمهور برشلونة. اي نعم اقول لكم السبب. لأن يلعبون بالكامنو أول مباراة إلهم بعد فراق عن الكامنو 2.5 أو 3 سنوات. فأكيد بعدهم يعني جاي ياخذون على أجواء والثيل والمدرجات والجمهور صارين حلوين بالكامنو والإضاءة قوية وملعب كامنو وموسيقى نشيد برشلونة. هو هذا السبب اللي يخلي برشلونة يفوز بنتيجة 2. وكل هذا بعدكم بالمركز 14. شلون فوز هذا؟ متصدر بالليغا و14 بترتيب الدوري ابطال اوروبا. بس وهذا برشلونة ما يخسر ابدا، ما يخسر. مباراة هاربة من الدوري الأوروبي. ومش بس هيك، برشلونة أخذ حقه يعني بعد ما فرانكفورت أقصاب الثلاث في الدوري الأوروبي. اليوم برشلونة بيسترد الثار بفوز على فرانكفورت بنتيجة 2 مقابل 1. على العموم برشلونة كان أفضل وكان بيستحق الفوز أكثر وفاز في المباراة وجاب ال3 نقاط. مبروك برشلونة ومبروك جمهور برشلونة. وبالنهاية وكالعادة هلا مدريد. فازت برشلونة. أنا أقول إنه برشلونة راح يخسر، لكن هذه المرة ريمونتادا. ولكم هذا برشلونة ما حد ما يقدر لي ريمونتادا سووا للتاريخ. وبفرصة كوندي المدافع خلاني آكل بيضية وشورى. سيباكم مسامحة بشافكم. الله على برشلونة كوندي. الله على برشلونة راشفورد. ما ادري يا حبيبي بالك لايك ولا هم من الجرس. ما شاء الله مباراة هجومنا يتنافس مين أسوأ واحد اليوم. حرام عليكم رفعتوا ضغطنا. الله يخلي كوندي والله يخلي راشفورد اللي فك الأزمة في الشوط الثاني. راشفورد في 10 دقائق قدر يحرك الفريق. رافينيا له هجمة قدام الباب فاضي ضيع. ليفاندوفسكي تحسه مش موجود. لامين يامال في الشوط الأول سيء والشوط الثاني تعدل شوية. فيران توريس أول ما دخل ضيع له هجمة. مباراة الممتازين تعدهم على أصابع. غارسيا بيدري راشفورد كوندي. عدها دخل ديونج مع العلم تو راجع من الإصابة لعب أفضل من الباقي. ولكن الحمد لله ما أبغى أنتقد أكثر. فوز في النهاية 3 نقاط الحمد لله. في بعض المباريات تكون صعبة والحظ مو معاك تطلع منها فايز الحمد لله. شيل. لو وصلت معنا لغاية هنا ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهات جديدة مننا. والسلام.